شكرا قائدتنا. قائدة روضة براعم الإبداع أستاذة هويدا أحمد مصطفى. كل متميز ومبدع ومجتهد يستحق الشكر والتقدير لجهوده. شكرا وحي يعانق كل نفس طامحة يرقى بها نحو النجوم السابحة. فيض من الإلهام يسكن باعثا وحي التميز للنفوس الناجحة. وحي يعانق كل نفس طامحة يرقى بها نحو النجوم السابحة. فيض من الإلهام يسكن باعثا وحي التميز للنفوس الناجحة. في كل نفس أودع الله العبر حتما تتوق تسير تتبع الأثر. في كل نفس أودع الله العبر حتما تتوق تسير تتبع الأثر. تسعى إلى عيش جميل مفعم بالحب يأوي كل قلب قد كسر. وحي يعانق كل نفس طامحة يرقى بها نحو النجوم السابحة. فيض من الإلهام